ازيكم يا بنات عاملين ايه؟ في بنوتة بتقولي مش عارفة مالي بكون كويسة وفجأة الاقي مودي نزل وبحس بخنقة كده من غير سبب. بصي اللي حصل ده مش شعورك، دي طاقة دخلت عليكي، ودي حكاية لازم تعرفيها. مش كل شعور بتحسيه بيكون طالع منك، اوقات بتدخلي مكان مليان توتر او تكلمي حد طاقته تقيلة فبتلاقي نفسك بعدها متضايقة من غير سبب. أول حاجة اعملي فصل طاقي بعد كل تفاعل، اقعدي دقيقة في هدوء وقولي أنا برجع لنفسي وبفصل طاقتي عن أي طاقة تانية دخلت عليا. وخدي 3 أنفاس من بطنك وطلعي الزفير كأنك بترمي المشاعر دي. تاني حاجة ممكن تكون في موجة طاقية عامة مش خاصة بيكي، في أيام بيكون فيها كأن العالم كله طاقته نازلة بسبب القمر والشمس وتغيرات الكواكب كلها بتأثر. الحل اعملي روتين طاقي بسيط في اليوم، شغلي قرآن بصوت هادي واشربي مشروب دافي زي القرفة أو الشاي الأخضر، واقعدي في هدوء وابتعدي عن السوشيال ميديا. تالت حاجة لو عندك مشاعر دفنتيها قبل كده بتطلع فجأة، المشاعر دي بتبقى متخزنة جواكي، ممكن تخرج من وقت للتاني بدون إنذار، وده مش ضعف، ده الجسم والروح بيحاولوا ينضفوا ده مع نفسهم. الحل لما تحسي بخنقة اسألي نفسك لو كان المشاعر دي ليها صوت كنت هقول ايه. اكتبي كل اللي بتحسيه حتى لو مش منطقي، وبعديها قولي انا شايفاكي ومقدراكي ومش هتعبك تاني. رابع حاجة نضفي الهالة بتاعتك، كل تفاعل وكل كلمة بتسيب أثر في هالتك في المجال الطاقي اللي حواليكي. الحل جيبي طبق وحطي مية وملح وحطي رجلك لمدة 10 دقايق مع تبخير بسيط بورق الغار أو لبان الذكر، وقولي أي طاقة مش لصالحي بتخرج دلوقتي بهدوء وسلام. خامس حاجة نية السلام الصبح، أوقات بنبدأ اليوم من غير ما نحدد إحساسنا فبنتأثر بأي حاجة. الصبح قولي أنا ناوية أعيش اليوم بهدوء وأختار رد فعلي وأفصل طاقتي عن أي طاقة تقيلة. وآخر حاجة مارسي التحرر الطاقي، في لحظة الشعور بالخنقة خدي نفس وقولي بصوت عالي أنا مش لازم أفهم كل حاجة دلوقتي، بس أنا مستعدة أحرر الإحساس ده حتى لو مش عارفة سببه إيه. النية دي لوحدها تخلي جسمك يبتدي يهدى. اسمعي مشاعرك واحتويها ونضفي طاقتك أول بأول علشان تفضلي دايما قريبة من نفسك.